كيف نقول بالإنجليزية لطيف؟ kind. تعلم كل يوم 10 كلمات بالإنجليزية. كيف نقول ذكي؟ intelligent. كيف نقول صادق؟ honest. لايك للفيديو إذا عرفت هذه الكلمات. كيف نقول مسؤول؟ responsible. كيف نقول متفائل؟ optimistic. كيف نقول مبدع؟ creative. كيف نقول طموح؟ ambitious. شير للفيديو إذا وصلت إلى هنا. كيف نقول واثق؟ confident. كيف نقول فضولي؟ curious. اكتب في التعليقات كم تحصلت على 10. كيف نقول متواضع؟ humble. تابعنا للتعلم أكثر وشكرا.